بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ الأمورات، الوليدات، العائلة هانيين؟ الحمد لله. نتمنى من الله العلي القدير هاد la vidéo يلقاكم بأحسن صورة يا ربي، وتكونوا بخير وتكونوا ناشطين فرحين يا ربي امين. المهم البنات، بديت معكم هاد la vidéo هذا، غسلت المواعن. المهم فطرت، غسلت المواعن، بديت كنقول عائشة شنو غديري الغدا، عائشة شنو غندير الغدا، عائشة شنو غندير الغدا. جبت واحد شوية ديال الدجاج الصدر وشوية ديال الجنيحات هذوك البنات، راني تسحب لي فيهم الصدر، ساعة هما الجنيحات والكبيده، خليتهم رغم ذلك خليتهم. المهم درتهم في الماء يطلقوا لي شوية على ما نوجد الحشوه الاخرى، ودرت les pâtes كيتسلقوا بشوية ديال الماء، شوية ديال الابزار، وشوية الزيت والملح البنات. اللي بغى يدير ورق سيدنا موسى يديرو، اللي ما بغاش بلاش. انا هنا والله مبقيت عاقلة واش درتو ولا ما درتوش. المهم في الحشوه درتو، جاو واحد les pâtes البنات، واحد les pâtes ما نقولكمش والله ما قديت نقاوم بكثرة اللذة ديالهم. كليتو فوق potager، ما قدرتش نمشي فوق الطبلة البنات والله العظيم ما تضحكوش عليا، مع كنت جيعانه والله ما قديت نقاومهم. منين جاو لذاذ ديك الحشوه جات لذيذة لذيذة ما نقولكمش. تصوروا كون ما كنتش درت les pâtes يتسلقوا كنت ناكلها غير بخبيز. جات لذيذة، والسر اللي جاب لي باش جات لذيذة هي حكيت فيها شوية د الكوزه ماشي بزاف، ودرت الزعتره البنات، وكي جات يا سلام. بديت كنقلب عندي في قراعي العطريه ولقيت الزعتره عندي، وانا متحاولي ما عنديش، كنت خديتها من موزار شحال هادي. واحد موزار كنا مشينا، يمكن كنا مشينا خيمنا فيها على ما كنظن، والله ما بقيت عاقلة، ولا مشينا غير زيارة ليها، والله ما بقيت عاقلة البنات. المهم انا راني درت les pâtes ديالي كيتسلقوا لي، ودرت la sauce في الحشوه، درت البصله ودرت الدجاج، داك الدجاج قطعته طريفات، والكبيده حتى هي قطعتها طريفات، وداك الجنيح حتى هو حاولت ما امكن نقطعو، ودرت البصله ودرت داك الدجاج ودرت الثومه ودرت القزبور ودرت فلفله شرائح طوالين البنات، ديك الفلفله اللي كنت قطعت معكم مخبعه في الفريكو جبت منها درت فيها، ودرت شوية ديال درت الزيت بلديه بطبيعة الحال، الملحة، شوية السكينجبير، شوية الكمون، شوية ديال التحميره، شوية ديال الابزار، ودرت شوية ديال القزبور، ودرت وراق سيدنا موسى، واحد العريشه كدا ديال وراق سيدنا موسى، وصافي هادشي اللي درت. ودرت وحكيت شوية ديال الكوزه، حكيتها حتى كنت كنحكها في صلصه البيشاميل، وانا عاد نحكها في ديك la sauce. ايوا خليتها ودرت لها شوية د الماء وخليته كيطيب مزيان، غطيت عليه حتى طارت وتعسلات ولات يا سلام البنات، ما نقولكمش اللذة اللذة اللذة. المهم تشوفوا la sauce كي جات البنات. انا راه ما عرفت شنو كنت كنتذكر معكم البنات، وهذا وحيد الصوت منين كنت كنهضر وانا نسمع شي صوت، ما فاش جيت كندير المونتاج سمعت شي صوت ما عجبنيش هي ديك، وانا نحيدو ودخل الصوت في la vidéo البنات. المهم الصوت ديال الجيران وكانوا طالقين الموسيقى ولا ما عرفت داكشي، المهم شي حاجة ما بقيتش عاقلة البنات، لان هاد la vidéo البنات راه قديم ماشي جديد بزاف، راه يكون ديال السيمانة اللي دازت. ها la sauce ديالي هنا راني كنت كنصور وكنهضر، ملي مشيت للتليفون ما لقيت والو البنات. هنا راه كنت كنهضر مدخله صوتي ساعة هذا منين هذا ما لقيتش، لقيت la vidéo قصير في الطريقة شنو درت ليك la sauce وداكشي. هي ديك قلت غادي نحيد الصوت وندخل لكم صوتي باش نقول لكم شنو درت في ديك la sauce، راني قلت عليكم البنات. المهم جات واحد la sauce ما نقول لكمش لذة لذة البنات، عاد كاع الفرماج احمر تزيدوه كيجي زوين فيها، غادي ديروه من الفوق. المهم انا هذا درتو للغدا ما بغيتش نديرو للعشاء. المهم بقيت قلت لكم انا العشاء ما كنديرش هادشي العشاء البنات، العشاء كنقضي باش ما كنتعشاش. هنايا البنات زدت في عود الفرماج الاحمر ما عنديش، درت الفرماج مثلثات قطعته طريفات هكذا. وداك la sauce البنات البيشاميل راه جاتني انا شوية قاصحة، نتوما لا بغيتو تجربوها ما تقصحوهاش البنات، خليوها شوية جارية. درت شوية في ال moule من التحت، عاد درت les pâtes. وما دات انكم تخلطوا شوية في les pâtes عاد ديروها. ودرت داك الحشوه ديال الدجاج والفلفله وداكشي، وعاد درت صلصه البيشاميل وقطعت الفرماج. المهم البنات جات لذيذة لذيذة ما نقول لكمش. كما قلت لكم من قبل كليت فوق ال potager، ما تسنيتش نمشي للطبله نهائيا. قلت الدجاج لذيذه. ايوا لا اله الا محمد رسول الله. وبصحتكم نتوما غداتكم، واللي شهيتها تسمح لي، واللي كتوحم تسمح لي بزاف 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 بزاف. وكل واحد راه خيرو في دارو. انا كنشارك معكم غير يوم من يومياتي فقط، داكشي اللي درت على طبيعته كنشاركو معكم البنات. ما كنزوق، ما كنمشي نكلف راسي نجي نقاد وصفات بزاف باش نشارك معكم البنات نهائيا. المهم هنا راني درته في الفران على شي 200 درجه، شعلته من الفوق ومن تحت البنات هي ديك، وخليته كيطيب حتى. المهم هو اصلا كلشي طايب، غير تتكغاطا داكشي من الفوق ولا شوية احمر هي ديك، وطفيت عليها البنات. انا خليته كيطيب ومشيت غسلت داك الروينه ديال المواعن. خلاص لا ما غسلتش المواعن البنات، مشيت خملت، كنت كنخمل البيت، مسحت حيت الشرجم وغسلته، مسحته ربي ما غسلتوش غير مسحته، ومسحت الشرجم وسيق جفيت البيت، شطبت البيت، ضربت له l'aspirateur مزيان مزيان هي هذيك، وضربت له التجفيفه وبدلت له الفراش ديالو وداكشي، وستو حيت الغبرة وداكشي المسائل كلها، ومسحت لها شي طبيعة هكذا في الحيط مسحتها. المهم نقيت البيت رديتو كايش على البنات. دابا راني كندير لكم le montage، وان شاء الله هذا النهار السدادر ديال الصالون عليتهم يتهواو شي شويه، غادي نشطم تحتهم وغادي هذا، وان شاء الله غدا باذن الله عاد نلمطو، نخليه يرتاح شوية هكذا يتهوى، عاد نلمطو ان شاء الله. وغادي نخمل بيتي حتى هو ونبدلو الفراش ديالو، وان شاء الله نمشي للحمام نضرب واحد التحميمه ان شاء الله، ياك ما يتحيد مني هاد العيا وهاد عيانه، هاد العيا ومرخيه، ما عرفت والله ما نعرف. ولا اله الا الله محمد رسول الله. البنات ها الكغطان ديالي وجده البنات، ما نقول لكمش، قلت لكم راني بديت كناكل، كان خليت الصوت الحقيقي وتشوفوا الماكلة اللي كناكل. كناكل وانا واقفة فوق ال potager البنات، يا ربي تسمح لي. وهنا كنقول لكم المواعن واخا غسلت دوك المواعن عاوتاني المواعن تحطو. الخير البركة في المواعن البنات، وفي الصابون وفي الشقا، هادشي فاش كاين. ايوا الحمد لله الحمد لله والشكر لله. ضروري البنات الا جينا نخليو الكوزينة نقية راه ما ناكلوش ما نطيبوش، يعني نخملوها ونمسحوها ونقيوها ونخليوها ديكور، ما يمكنش. ضروري كنقيوها وكترون عاوتاني تنقى وترون، وهذه هي سنة الحياة. ضروري البنات. هنايا غير سمحوا لي راه داك الضباب دبوب لي التليفون. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. البنات كاين شي برده البنات. المهم حنا تحرك البرد تقريبا من نهار الخميس فاش كنت مشيت للصفرو وجيت لقيت فاس بارد بارد، ما نقول لكمش. داكشي باش غادي نخمل بيتي، راني كنت باقا دايرة له les ors ديال الصيف وداكشي غادي نحيدهم. هنا غير سمحوا لي راني كنمسح الكاميرا. ايوا وغادي ندير الفراش سخون ان شاء الله باذن الله، ونجبد كاشه سخونه. هاد الايامات كنتغطى غير بداك الكاش دوك الطليقات اللي رهيفين، يعني ما كانش شي برد. دابا راه ولا البرد البنات. ايوا الحمد لله والشكر لله. انا من محبي فصل الشتاء، كنحماق على فصل الشتاء وما نكرهش الشتاء تبقى طيح فصل الشتاء كامل، ما طلعليش في راسي نهائيا البنات، وحق الله العظيم. ايوا الله يرحمنا، الله يرحمنا بالرحمة ديالو يا ربي امين، ويطفي هذا الغضب هذا ديال هذا الحرب، ويطفي الغضب ديال هذا الغلا. والحمد لله الحمد لله، الحاجة اللي جات من عند الله سبحانه وتعالى مرحبا بها والف مرحبا البنات. ايوا المهم هنا راني كناكل البنات، ما تضحكوش عليا. وان شاء الله باذن الله غنشارك معكم بغرير يا ربي. صافي البنات، يلا المهم كملوا la vidéo حتى التالي، ان شاء الله داكشي اللي درت فيه غادي نشاركو معكم. هنا البنات بغيت نشارك معكم، هنا درت واحد شوية ديال البغرير، غير شوية البنات، درتو هنا في l'hachoir، طحنتو في l'hachoir، درت شوية ديال الخميره، شوية الملحة، ودرت الماء دافي وطحنته مزيان، وزدت في التالي خمارة حمراء ما كاملاش، ماشي ال sachet كلها لانه ناقصه منا واحد شويه، المهم شي نص معلقه هكذاك. ايوا وخدمته مزيان مزيان وخليته ارتاح شوية على ما مشيت صليت. وغادي نطيبو ان شاء الله. درتو بالفينو البنات، ما درتوش بالسميده. انا دائما كندير البغرير كنديرو بالفينو، ما كيعجبنيش ليا السميده وما كنديروش. المهم غادي نبرد واحد، نبرد نعمر واحد براد اتاي، وغادي نعمر واحد براد اتاي البنات. ايوا نتقوطاو بغرير مع الزويته، كاين الفرماج، كاين العسل، ولكن كايناش الزبدة، الزبدة بلديه مع العسيله كتجي يا سلام. كاين الزبدة ديال الطاسه البنات انا ما كناكلهاش. المهم البنات يلا كملوا معايا la vidéo حتى التالي كما ديما. بنات الحلوات الغزالات الكبيدات، ها البغرير ديالي وجد. هانتوما البنات هذه هي التالية، هذه بقات واحد الصغيرة تبارك الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الفينو البنات يجي واعر مخرب. كندير اتاي بالشيبه هانتوما البنات، كنغسلها بالماء طايب. البركة تمتنا البنات. يلا البنات المهم هنا نخليكم على خير وبخير، تنتلاقاو شي فيديو جديد ان شاء الله يا ربي، امين. والسلام عليكم ورحمة الله.